السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا رب تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير معكم ان شاء الله الخبز، يعني عادي بسيط مع دابا كلشي جالس في الدار يعني، وانا معتمد عندي هذا الخبز هذا ديما تنديرو. نتمنى يا رب ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، وتنتمنى ان شاء الله اول مره شاف هذا الفيديو يدير لايك ويخلي لي تعليق ويتابونا ان شاء الله. الخبز زعما رائع والله العظيم، انا غير بوحدو راه ديجا غير بوحدو راه يدير لي انايا تيتقطع بهذا الشكل تيجي يعني هشيش ان شاء الله يا ربي. وغادي ندوزو دابا ان شاء الله المقادير ديال هاد الوصفه. Donc bonjour, nous sommes ici pour une vidéo. En tout cas, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va vous faire du pain. Comment préparer du pain? Voilà. Suivez-nous pour la recette. بسم الله على بركه الله ورسوله. المهم الباكيت ديالنا اللي وريت لكم كيفاش جا غادي نحتاجو ليه ان شاء الله. عندنا الفينو مره، هذا ماشي الفينو، وعندنا الفارينه، وعندي واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وعندي معلقه كبيره ديال الخميره، وعندي مليحه، وغادي ندير واحد المعلقه كبيره ان شاء الله ديال العسل، وعندي الماء دافي ماشي هذا. المهم خص الماء ضروري يكون دافي ماشي سخون بزاف. والباكيت ديالنا ان شاء الله غادي نديروه هنايا يعني، حيت انا ديما تندير هاد الباكيت هاد لولادي تيعجبهم بزاف، داكشي علاش بغيت نشاركو معكم. مع دابا الناس جالسين في الدار وحتى المخبزات يعني الناس ما تيلقاوش الخبز دابا كما بحال الاول، واللي ما عندوش بحال هادي انا حتى غادي ندير في هادي، وغادي ندير في عاوتاني في اللاطه العاديه وصافي. هادشي اللي تنحتاجو ليه وتيجي زوين ورائع. وغادي كنعطيكم داك الاسرار ديالو اللي كيفاش تيجي محمر، لان انا بصراحه هاد الباكيت هذا معتمد عندي، انا ديما تنديرو لولادي يعني، ماشي عاد دابا ديما تنديرو لولادي من شحال هادي يعني، وبغيت اليوم نشاركو معكم علاش لا. نتمنى يا رب ان شاء الله يعجبكم ونبداو على بركه الله. Il nous faudra de la farine, de la semoule fin, c'est très important que ce soit fin, un peu de beurre, une cuillère à café de sel, 2 cuillères à café de levure boulangère, une grande cuillère ou 2 petites cuillères à café, du miel pour remplacer le sucre et pour donner ce côté doré, et de l'eau tiède, très important pour que ça gonfle. De dire ça, c'est pour faire la baguette, et si vous ne avez pas, c'est pas très grave, on va vous montrer. De toute façon, si vous n'avez pas ça, on vous montre comment on fait sans avec. انا غادي نعجنو في هذا في العجانه. المهم ما خصو ما يكونش قاصح وما يكونش جاري، الخبز نورمال ديال. Voilà, donc là en fait on va mettre nos ingrédients, on va mettre la semoule, la farine et le beurre. Et il faut que la texture soit homogène. Il faut pas qu'elle soit trop liquide ou trop dure. Il faut vraiment que ça soit homogène. حيت انا مازال ما تنعرفش كيفاش ندير نحيد الصوت في المونتاج، داكشي علاش ما تنوريش الماكينه حيت تكون تتعجن حقاش تدير صداع بزاف. وغادي نديرو واحد المعلقه ديال العسل. اللي ما عندوش، انا عندي هذا العسل ماركه مزيانه، اللي ما عندوش العسل وبغى يدير واحد المعلقه ديال سنيده يديرها باش تحمر ليه الخبز. انا بغيت ندير معلقه ديال العسل. Une cuillère à soupe de miel. Qu'on va mettre pour dorer la pâte. Enfin, à la cuisson, pour comme ça notre pain soit bien doré. ودابا ان شاء الله غادي نعجنو ان شاء الله، وغادي نعجنو ان شاء الله ونرجع معكم باش نوري لكم كيفاش تيجي. ها هو غادي. Donc voilà, là on va mélanger et on vous montre comment la préparation va être. ها هو الباكيت ديالنا والخبيزات الصغار كي تيجيو ماشي جاريين وماشي قاصحين. دابا غادي نخليهم حتى يخمروا مزيان، حتى يضعف الحجم ديالهم ان شاء الله، ونرجع معكم ان شاء الله باش نديرو الباكيت ديالنا ونديرو خبيزات صغيورين.
Donc voilà quand on a bien mélangé avec le mixeur. Et voilà, ça donne une pâte homogène, ni trop liquide, ni trop dure. Voilà. Et là, on va se retrouver quand on va faire nos baguettes. Il faut laisser poser la pâte quand ça gonfle. احنا رجعنا لكم. شو هي خمرات مزيان تضرب حتى تنسمعوها تدير دوك البويقات. دابا غادي ندهن هنايا بالزيت. Donc là, comme vous l'avez vu, ça a bien gonflé. Et là, on va huiler notre moule. Comme ça. Donc là, on va faire... هنا غادي ندير معكم خبيزات صغار. Donc là, on aura nos petits pains. Et là, il y aura nos baguettes. Donc il y aura deux types de pain. غادي ندير الباغيت وغادي ندير الخبيزات الصغار بجوج. Voilà. هنا راه خصكم ضروري تدهنوا يديكم بالزيت. Voilà, c'est très important de l'huiler la main pour pas que ça colle. اللي بغى يديرهم شويه دايرين يديرهم. انا راه تتلصق معايا هنايا شويه بزاف. Ça colle un peu au doigt. مي معليش نقادوها من بعد، ما يمكنش نخليوها هكاك دايره، حيت هكا تيكون شويه جاري باش تيجي داير، باش تيجي هشيش تيجي زوين. وهادو الصغيورين هادو غادي نديرهم الباكيط. شتي راه خامره معنا مزيان، تدير دوك البواقات تجي زوينه. لكن راه تيجيو زوينين صراحه بزاف. هاد الكميه هادي غادي نخرج 4 الباكيطات وخبيزات صغار ان شاء الله. تنديروا غير قد هكا بركه. Voilà, faut que ça soit petit d'à peu près 7 cm à peu près. هكا هذيك الكميه شحال خرجت لينا ديال هذا ديال الباكيط والخبيزات الصغار. ودابا ان شاء الله غادي نطلقوا الباكيط ديالنا ان شاء الله. غادي نديروا هذا. انا تيعجبني نخدم هنا فوق الطبله حيت Donc là, on va mettre de la semoule et de la farine. غادي ندهن شويه هذا ديالي ان شاء الله. Voilà. Donc là, on va mettre un peu de farine. ضروري بقاو ترشوا شويه حيت راه درت انايا درتها شويه مطلوقه هذا باش تجيني زوينه. انا معتمد عندي هذا الباكيط هذا راه تيجي زوين. واخا تلصق تنبدا نهز هذا ديالي وتنعاود ندير له شويه ديال الفينو. غير هكا وغادي ان شاء الله نلويه ان شاء الله ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي. وغادي نهزو ان شاء الله وغادي نديرو هنايا. من بعد هو راه تياخد الفورمه ديالو، راه تيجي زوين. غير هو تيبغي الخميره بزاف، ما غاديش نعاود ندير ليه نهائيا. ها هي ديال الاولى وغادي ندير ان شاء الله الثانيه. Donc voilà la première. Et là, ça va prendre la forme petit à petit. Ouais. Et on va faire la deuxième. Donc voilà la deuxième. ساهله تنجيو هكا وتنبداو نلويو. ومن بعد هو راه تيبقى ياخد
الفورمه ديالو. واللي بغى يجي هنايا الراس رقيق كما تنكون هذا يرقق هنايا ويخليه صافي وغادي يخمر ان شاء الله. ونعاودو نتلاقاو معكم ان شاء الله. صراحه تيجي زوين رائع. عاوتاني دابا غادي نخليه يخمر حتى يتنفخ مزيان. غادي نقول لكم شي داك الشق اللي تيكون في المخبزات الا بغيناه يجي عندنا داك مشقق خصو يخمر مزيان، وراه هذاك الشق بوحدو تيدار. Donc voilà, là on va laisser reposer encore une fois pour comme ça gonfle bien pour qu'on vous montre après comment on va faire. هادو ان شاء الله غادي نديرهم مدورين. Donc elles seront rondes. وي غنخليهم غير هكا صافي ان شاء الله. ومنين غادي نبغيو نديرهم في الفران غادي نفلحهم هكا ونعاود نفلحهم هكا وصافي. ولكن غادي نرجع عندكم ان شاء الله منين يخمروا باش غادي ضروري ندهنوهم بالماء والزبده باش ديك الزبده عاد تزيد تعطيهم ديك الحموره ونخليوهم يخمروا ان شاء الله. ونرجع معكم عاود باش نوري لكم الباكيت اللي غادي ندير في اللي ما عندوش هذيك ديال الباكيت راه يقدر يديرو حتى في هاد الزنقه هذه الطويله راه يقدر يديرو. Donc voilà, là on a fait le pain, on va laisser reposer et après on va faire les autres baguettes pour qu'on vous montre comment on peut faire une baguette sans l'outil pour faire les baguettes. صافي ونعاود نرجع عندكم. حنا رجعنا لكم بعد ما خمروا مزيان. هادو الباكيطات ديالنا هادو غادي يقبضوا لا فورم، وهادو الصغار وهادو اللي درناهم في الزنقه عادي حتى هادو راه تيجيو زوين، غير هادو ما تيقبضوش لا فورم تيجيو شويه دايرين عراض. وهنا ضروري غادي خصنا الماء. Là regardez comment on a laissé poser, ça a bien gonflé. Là ça a pris la forme. Alors que ici ça n'a pas beaucoup pris la forme parce qu'on le fait sans notre je sais plus comment on dit ça pour faire nos baguettes. Et donc voilà, eux elles sont beaucoup plus épaisses qu'eux. Et là il y a nos pains qu'on a laissé gonfler. هنا تندهنوه بالماء والزبده ضروري. Donc là il y a de l'eau, un peu d'eau et du beurre fondu. غادي نوريكم هنا اللي بغى يقطعهم بحال هكا يقطعهم بالمصماطي غير ما نبركوش مزيان. شتي هاد الشق هذا اللي قلت لكم هو هذا اللي تيجي في الباكيط غادي ندير له بحال هكا. سواء عاوتاني اللي بغى يدير ليه بهذا بالمقص تيجي بحال هكا ويدير بحال هكا حتى هذا راه تيعطي واحد الفورمه حيت تبعو تنخبز تيعطي حتى هو واحد الفورمه زوينه وتيجي هكا مشقق. والخبيزات ديالنا عاوتاني غادي نقطعهم بحال هكا غير ما تنبركش باش ما تيهبط لياش باش يبقى خامر. Donc voilà, là, nous on n'appuie pas et pour pas que ça descende, pour pas que ça se dégonfle. وضروري المهم ندهنوه بالماء والزبده ندهنهم كاملين ان شاء الله وغادي نطيبهم ونرجع معكم تشوفوا ان شاء الله كيفاش جاو. Donc là on va se retrouver à la fin de la cuisson quand tout sera prêt. Et excusez-moi parce que ma soeur a fait un peu beaucoup de bruit. Voilà, elle est encore petite. ها هو هذا الباكيت ديالنا كيجي. نتمنى يا رب ان شاء الله تاكلوا بصحه وراحه وتجربوا ان شاء الله ويعجبكم وتاكلوا بصحه وراحه. Voilà comment ça donne, j'espère en tout cas que ça vous plaît. N'hésitez pas de vous abonner, liker, commenter, ça nous fait toujours plaisir. Et voilà comment il est le pain. Au revoir.